السلام عليكم. بالله برشا ميساجات، وحتى في الشارع وليت ما عادش نجم نمشي، معناتها خطوتين يوقفوني. بالله يسترك تو وصلنا للمجلس التاسيسي هذا، تو شكون باش ننتخبوا؟ تو نعرفوه مش باهي، شكون باش ننتخبوا؟ هذا مش من مشمولاتي ومش من اختصاصاتي، مانيش مختص في الفواضل المنزلية. نفهمكم عليه. قلبي ما يعطينيش باش ننصحك، معناتها عبارة نهزك القصدريه نتاع الفواضل ونقول لك اختار sachet، انا هو ال sachet اللي باش تهزو فيه. واضح كلام. والمشهد السياسي اليوم شنو؟ عندك النهضة اللي متحدة مع كمال مرجان في حزب المبادرة، متفاهمين، وجابوا حيد معناتها على قد يدهم اللي هو الدكتور مصطفى بن جعفر التكتم، وعنده des avantages بالنسبة لبرا، زوجته فرنسويه، اولاده double nationalité، ويطلع في سيارة فرنسويه، باهي للبرا، مشهد باهي ومروم الشعب، خاصة انك جماعتك اللي ليك في المرسى هذيك. Non، انا خايفة من النهضة، الدكتور بن جعفر اللي كلين، هاي مالي هاو صوت الدكتور بن جعفر، مالا صوتك للنهضه، هاني فهمت لكم واضح. ومعهم الشيوعيين شوية مرزوقي شوية كي جماعتك ال extrême gauche، النهضة ديما تخدم بهم، اما النهضة هي اللي تبيلوتي في كل شيء. رغم الادعاءات المتسربه والاشاعات اللي كونوا عندنا تحالفات، وقلنا وكررنا وان ما عندناش تحالفات لا قبل ولا بعد، لا مع النهضة ولا مع. عندي un message نحب نعديه لسي دكتور منصف بن جعفر، ماذا بيا يرجع لي صوتي. انا خذيت واقترحت مصطفى بن جعفر على البرنامج نتاعو. Vraiment, je suis déçue. C'est une déception totale. Et c'est honteux ce qu'il fait, c'est docteur بن جعفر هذايا. من نقيض للنقيض. مال 180 درجة، مال 180 درجة للنهضة. C'est honteux ce que tu fais يا دكتور بن جعفر. راجع روحك وراجع مواقفك. وبالنسبة لي أنا عمرك ما كنت سياسي. وقت بن علي الساحة والمشهد السياسي كان قذر. اليوم مش قذر، هو يمثل قذارة القذارة. شنو هذا؟ وين ماشي بينا؟ وين ماشيين بينا؟ كل شيء اعطيتوه للنهضه، كل شيء. على انا واحدة من الناس عمري 50 سنة، c'est foutu pour moi، انا قاعدة نخمم على اولادي وعلى اولاد اولادنا، ما تقوليش على عام، هذا باش يمشي المدى الحياة اللي قاعدين يعملوا فيه الداخل. عيب يا دكتور مصطفى بن جعفر اللي تعمل فيه، حشمتنا في تونس وحشمتنا خارج تونس. الله غالب. عيب، j'ai les larmes aux yeux، j'ai les larmes aux yeux، شوفوا drapeau تونس. بإرادتنا البكاء ما نحبوش. يا سي مصطفى المرزوقي جايني بعد 21 سنة وانت في فرنسا تحب تطالب ب 30 مليون شهريتك، عيب، c'est honteux. قاعدين تتخاذ في التراكن تتقاسموا في خبزة الجاتو، تونس ماهيش خبزة جاتو، تونس رديتوها خبزة طابونة. بإرادتنا عيب عليكم، c'est honteux، c'est honteux ce que vous faites la Tunisie، عيب، حشمتونا، عيب عيب عيب، شيء يوجع القلب يا شعب تونس، فيقوا شوية، فيقوا، الشعب التونسي ما ينهزمش، on est soudés، on est soudés، ما يجبل ما يهزك ريح، التوانسة الكل متحدين، الكل متحدين. والحل واضح. عاودوا نفوتيو، تو نشوفوا شكون اللي يغلب. Si on veut, on fait نعاودوا الانتخاب، تو ما تخافش انت في الكرسي يا سي بن جعفر، الى النهضة انتخبتها 1,400,000، احنا nous sommes 12 مليون. والوضوح ما نحبوش. ما نرجعوش للديكتاتورية نتاع بن علي، احنا طيرناه بن علي في 24 ساعة ولا في 12 ساعة، on est prêt tout le monde باش نطيروكم انتوما من غادي في ساعة. هذا ولا التكتل ولا مصطفى بن جعفر ما يحيروناش حتى شعرة. دافعوا على drapeau تونس، دافعوا على الايتام، دافعوا على البطالة، دافعوا على ما بقاش الخبز.